قناة أهل الدار، قناة كل الأعمار، قناة كل الأعمار. هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك. صوم وطاعة للرحمن، صوم وطاعة للرحمن. روحانية يومك الغير، والوعد باب الريان، والليالي فيها الخير. يا هلا بك يا رمضان، يا هلا بك يا رمضان. جينا نبارك للحلوين، من زعلنا مسموحين، خير وبركة مرتاحين، والحبايب مجتمعين. صوم وطاعة للرحمن. هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك. صوم وطاعة للرحمن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تكونوا بألف خير أصدقائنا الحلوين، وإنت كمان يا دبدوب إن شاء الله بتكون بألف ألف خير وصحة وسعادة. شكرا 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 أختي بتول. طبعا عندنا اليوم ما شاء الله سوالف، وعندنا مسابقات، وعندنا جوائز، وكل شيء الخير اللي الله رزقنا لنا بعد. صحيح يا دبدوب، بارك الله فيك، بارك الله فيك يا دبدوب. نحن اليوم محضرين سؤال كتير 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 حلو. في فلوس؟ لكن في جوائز نقدية، في جوائز عينية. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. عيل، أول شيء قبل ما نسمع المسابقة في المساجد شو بك دبدوب؟ الحين حطي عفوا صحيح صح أصدقائي، اوعكم تعملوا مثل ما أنا عملت. عذرا يا دبدوب، عذرا منا. شكرا أصدقائنا لما راح تسألوا، لما بتحسوا حالكم إنه في سؤال. دبدوب شفتوا أصدقائنا، أكيد أنتوا لاحظتوا شو صار هلأ معنا. أنا سألت وما حطيت شيء على أنفي. شو صار بالدبدوب؟ يا حرام، الدبدوب انعدى مني وكمان صابوا السؤال. انتبهوا كتير كتير منيح، واوعكم لما تشعروا انه في حاجة للسؤال تسألوا بدون ما تحطوا منديل او محرمة على تمكم. صح دبدوب؟ صح، لازم تخلون عندكم، او مثلا اذا انتم في البيت او في محلات. طبعا اول شيء حكومتنا الرشيدة الله يطول بعمرهم وفروا جميع الصحة، وفي مركز أبو ظبي للصحة العامة بعد عندهم متطوعين وعندهم سفراء، وعندهم ينبهونا دائما عن الكمامة والقفاز وغسل اليد. صح دبدوب. ونفس الشيء إذا صار، يعني إحنا مثل ما قلت، إذا نكح أو نعطس نصد على اليمين أو على اليسار، مش هو هيك. صح يا دبدوب، هذا الشيء أصدقائنا بيحميكم من الإصابة بالزكام وكمان من الكورونا. صحيح. أبعدها الله عنا وعنكم يا رب العالمين. لأنه هيدي الأمراض بتنتقل عن طريق السعال وعن طريق العطاس وعن طريق الرذاذ اللي بيخرج من الفم. لهذا السبب انتبهوا كتير واعملوا مثل ما عملنا أنا والدبدوب، وحطوا منديل على فمكم. وبعدين ما المنديل ما نرميه، خلاص نرميه، لا نخليه ونحطه في مكان أحسنت، بسلة المهملات أو مكان مخصص. صح، لأن عطسنا فيه عشان ما ينتشر. وعقب نصير نغسل إيدنا، نطهر إيدنا، نعقب إيدنا ونغسلها ونرجع إيدنا نظيفة ما فيها شيء. بارك الله فيك يا دبدوب. وشكرا لكم أصدقائنا لمتابعتكم لبرنامج أهلا رمضان اللي عم بتشوفوه كل يوم من خلال أيام شهر رمضان مع الدبدوب وبتول. هلأ صار وقت نخبر أصدقائنا يا دبدوب بسؤال حلقتنا لليوم. أصدقائي، في أي سنة من الهجرة فرض الصيام؟ هذا السؤال على الأصدقاء أنه يروحوا يدوروا بجوجل ويروحوا يسألوا أمهم أبوهم المعلمة بالمدرسة، وتجوا تكتبوا لنا الجواب بتعليقات قناة أهل الدار. شكرا يا دبدوب. ولا تنسوا كمان تعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب للقناة لحتى يوصلكم كل الحلقات السابقة وتدخلوا معنا بالمسابقة، وبالنهاية تحصلوا على جوائز من قناة أهل الدار نقدية وعينية. نعم، نقدية وعينية. وين؟ من قناة أهل الدار.
الحين ما باجي إلا نقولكم مع السلامة. سلامة. نشوفكم إن شاء الله باكر في حلقة جديدة في سؤال جديد. لا تصيرون عنا بعيد، خليكم بإذن الله. من هني من أرض الإمارات، دار زايد الخير، تنطلق قناة أهل الدار على موقع اليوتيوب وتكون منصة إعلامية هادفة تسعى للتواصل مع كل الأعمار من خلال برامج وفقرات متميزة تحمل كل ما هو جديد ومفيد لأفراد المجتمع، وتقدم محتوى إعلامي استثنائي تحت شعار قناة أهل الدار، قناة